بطبوط. hi باتي. hi. كيفك حبيبي؟ شو؟ طمنيني كيف صرتي؟ الحمد لله احسن. احسن؟ عملت scan لمعدتي؟ ايه. شو قال لي؟ طلع شوية غازات وسقعة وانتفاخات والتهابات، بس انه هيني ما في شيء خطير الحمد لله. ماشي الحال. اعطاني traitement. traitement شو يعني؟ ادوية يعني؟ بدك تاخذي ادوية وهيك؟ لا يا ريت، على انه كل يوم لازم البس جينز عادي مش مخزق. عادي مش مخزق؟ ايه بكون هديك عم بفوت هوا. هيني ماشي الحال. هيني؟ شو؟ ايه هيني. هيدا اضرب traitement عملته بحياتي. شو عم؟